هلو جايز، نتمنى تكونوا كلكم في صحة جيدة. هاد القصة عاود تاني ديال محمد أمين كيف ما كنقول ديما جزء من هاد القناة كاملة. شكرا محمد أمين، شكرا للناس اللي مآمنة بيا، شكرا للناس اللي تدخل تصنت لهاد الشيء وكتخلي كومونتير زوين بحال وجهها. بلا ما نطلب منكم خاصكم طلعوا ليا لي كومونتير بزاف، لي جيم بزاف، لي فيو، باش نتعاونوا كاملين على هاد القناة ماشي ديالي بوحدي، ديالنا كاملين. الغريب عقلتو على الغريب سامي، الصفحة ديالو للاسف وقع فيها مشكل وما بقاتش. بعد عناء كبير الصفحة مشات لي. ديروه خوكم وانا غنخلي لكم اللين ديال الصفحة الجديدة ديالو، نتوما عارفين ديجا المستوى ديالو، سو عافاكم دخلوا عنده. يلا خليونا نبداو. يلا دير الكيت ميو كتكون بوحدك، طفي الضو وليتس جو. هادي اول حصه ليا في الصف الخامس الابتدائي بعد ما دوزنا العطله ديال الصيف. هادي اول حصه. حنا كنا من داك الجيل اللي كيقرا 3 ديال الدورات. دخلت القسم وشفتو جا معايا شي حد كنعرفو، وبالفعل جا معايا خالد ولد عمي وشي دراري كانوا معايا في العام اللي فات. جلست حدا خالد طبعا، اللي غير شافني وهي ترتصم في وجهه معالم الفرحه، حيت كما قال راه ما كيعرف حتى حد في هذا القسم الا انا. هاد الفرحه اللي ما طولاتش. دخلت الاستاذه زكيه وبدات تعطي في التعليمات، فين غيجلس هذا وفين غيجلس هذا وفين غتجلس هاتي. طوال مشاو اللور، القصار لقدام، ولسوء الحظ انا اقصر واحد في القسم. قالت لي الاستاذه جلس في الطاوله الاولى حدا البيرو، وجلست حدايا واحد البنت. ما حملتش راسي، حيت اولا جالس حدا الاستاذه، وثانيا انا الوحيد في القسم اللي جالسه حداه دريه بوحدي. جلسات الاستاذه في البيرو ديالها وشيرات بيديها للبنت اللي حدايا باش تنوض حدا السبوره تعرف على راسها. انا عارف سميتها كوثر حيت اصلا بنت دربنا. من تما راه ناضت البنت، عرفات على راسها، وصلت نوبتي ونط حتى انا. عرفت براسي، سميتي كريم، عندي 10 سنين وكذا كملوا من ريوسكم. داك التعريف الحامض الباسل بزاف. قرينا شهرين وحيد داك الهاجس ديال الحشمه بيني وبين كوثر، وليت نهضر معاها عادي، وبعض المرات نعطيها الدفتر تكتب لي تخراج. كنت كنصحابها سخيه، لكن في الفرض الاول بنت الحرام قلبات وجهها. عييت ما نطلبها تعطيني الاجوبه والو. كانت كتضرق بيديها الورقه وتلوح شعرها لجهتي، كتدفع شعرها لجهتي باش ما نشوف التوزه. المشكله هي اني جبت 5. عرفتي هي شحال جابت 3 على 10. تسطيت عليها غير ضحك. بقينا على هاد الحال مده، وبديت كنلاحظ عليها انها كدير شي تصرفات في شي شكل. كانت كتدخل واحد العشبه طويله وكتربطها وكتبقى تقول لها العقده فكيني، ولا والله ما نفكك، وتبقى ترددها. وشفت باللي عندها قلاده في عنقها فيها العقيق بزاف، والوسط كاينه واحد الميكا كحله مربوطه وكيبان فيها داك الشيء خضر بحال الميكا ديال النفحه. مني سولتها قالت لي بلي هذا حرز كيحيد العين. قلت لها العارط الله ربي اش غيعينوا فيك وانت كتشبهي للحلوف. هزات يديها للاستاذه وقالتها لها. قالت لها هذا راه عايرني. نطت كليت 4 ديال الدقات وكمتهم في ديك الحديده ديال الطاوله، الحديده اللي حدا القماطه. غتكونوا عارفينها اصلا، انا عارفكم نتوما كليتوا راسها. رجعت للدار، عاودت الوالده القصه ديال الحرز، حيت الوالده كتعمر مع امها، وقالت لي بلي ام كوثر كتمشي بزاف عند الشوافات وكتامن بهاد الخرافات. قلت لها وباش كتصاوب داك الحرز؟ قالت لي والله ولدي ما عرفت. عاود جاوبتها واش بصح الجواد هما اللي كيحميوها كما قالت لي؟ راه تقول لي ديما بلي الجواد هما اللي كيحميوها. قالت لي الجواد شي كيقول الجدود وشي كيقول الجنون، المهم ما كيحميها حتى شي واحد، هذاك شي غير كذوب. قلت لها واخا عاودي لي شي قصه على الجنون. قالت لي ايه علاش لا، غير نصايب الغدا ونجي نعاود لولدي على القصه ديال النبي الله سليمان عليه السلام. للذكر فقط، حنا أسرة محافظة والوالدة عندي قارية شوية، خصوصا في الجانب الديني اللي ديما كتعاود لي القصص عليه. قصة موسى عليه السلام، قصة صبر أيوب،
وداكشي اللي عانى في الصبر ديالو عليه السلام كذلك. وغيرها من هادشي. وكان ديما خالد وحسن اللي هما ولاد عمي كيهبطوا يسمعوا معايا، بحكم حنا ساكنين في دار وحده من طابقين والسطح فيه بيت كنطلعوا ليه انا والدراري نلعبوا فيه. كانت عند الوالده واحد النظره تخليك متشوق تعرف الكماله ديال القصه، وفي اي نقاش معها كتستحضر الدين وكتستدل بالقران الكريم. وحتى اختي الصغيره صغر مني بعامين كتقرا في الثالث ابتدائي، دخلت ليها الفكره ديال الحجاب بالخاطر وقبلها اختي، وبالعكس عجبها الحال. جا الوالد وتغدينا وديت اختي للمدرسه ورجعت دخلت للبيت ديال الناس وعيطت على الوالده اللي جات طغيه وجلست عند راسي وقالت لي بسم الله، وبدات كتعاود ليا سليمان هو ولد النبي داود عليهما السلام، صفتهم الله لبني اسرائيل، وتولى سليمان الحكم بعد وفاه اباه. بقى سليمان حاكم وبفضل الله اعطاه القدره على التحكم في جميع المخلوقات، منهم الحيوانات ومنهم الانس والجن. واحد النهار كان غادي سليمان عليه السلام بالجيش ديالو من الانس ومن الجن وصرب كبير من الطيور فوق منه كيضللوه من الشمس، حتى سمع الصوت ديال النمله كتقول لصحاباتها يا ايها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. سورة النمل 18. تبسم سليمان وهز كفوفه للسما، شكر الله على هاد النعمه وكان رحيم بداك النمل. بقات كتعاود ليا على حياته والابتلاء اللي صابو والقصه ديال سبأ الى ان مات. كانت القصه طويله وعجباتني حيت عقلي الطفولي سرح وبغى هو يتكلم مع الحيوانات. من نسالات بديت كنطرح عليها اسئله بزاف وبقيت مركز غير على الجن، فين ساكنين، كيفاش جاي شكلهم، علاش كتمنعيني خوي الماء سخون في الطواليط. اجوبتها ما قنعونيش، شدني الفضول بواحد الدرجه كبيره على هذا العالم ديال الجن اللي تنسجات عليه اساطير وقصص اللي تقريبا كلهم خرافات وتوارثناهم من جدودنا، واخا كانوا كيتعاودوا ليا وانا صغير عمرهم خلعوني. في ديك الليله بالضبط تسلت ودرت الماء في المقراج وتسنيتو سخن مزيان وخويتو في الطواليت ديريكت، وبقيت فيها شي نص ساعه والظلام كنتسنى تخرج ليا شي حاجه، ما بان ليا والو. عاودتها مرارا تكرارا ونفس النتيجه، وهكذا بدات قصتي من الصف الخامس ابتدائي. واللي زاد خلاني نتعمق في هاد الخزعبلات هي كوثر، والسؤال اللي ديما مبرزطني واش بصح نقدر نشوفهم، واش بصح نقدر نشوف جنون. توضطات علاقتي مع كوثر وعمت معها في البحر ديال الخرافات اللي عايشه فيه، وتعلمت منها بزاف ديال الحوايج. ومنها مني قالت لي الا بغيتي تبغيك شي وحده خاصك تمضغ المسكه 3 ايام، ومني تبغي تاكل ولا تنعس حطها في الفريغو، غير تسالي عاود حطها في فمك، والنهار الثالث لصقها في البنت اللي كتعجبك وغتولي بحال الخاتم في صبعك. عجبتني هاد اللعيبه حيت كنت حاط عيني على واحد الشابه عندنا في القسم وقررت نجربها شريط 4 ديال المساكي باش تبقى البنه اطول. النهار الاول سيت وحصلتني الاستاذه كنمضغها وحيداتها ليا. المره الثانيه وليت فين ما ندخل القسم نخبي المسكه تحت لساني. دازت 3 ايام ثقيله، حسيت بعضلات فمي ولاو صحاح، وليت نفكر كيفاش غنلصقها في المسمى سلمى البنت اللي عاجباني. تسنيت حتى الوقت اللي كنخرجوا فيه للساحه، شفتها مجموعه مع صحاباتها، جبدت المسكه من فمي وسرحتها مزيان وقطعت منها شي طروفه حيت كتبان مهوره وكبيره، وطلبت خالد يدير راسو تابعني. جريت جيتها وغير قربت لعندها درت راسي طحت عليها ولصقت المسكه في الكول ديالها. طلبت منها السماحه وتسنيت اش غادي يوقع. الغريب في الامر هو انه دازت يومين وانا غير كنشوف فيها، ومني كتلقى عيني في عينيها كنقول صافي وليت كنعجبها وكنتسنى غير امتى تجي تهضر معايا. هاد النهار اللي عمرو جا طبعا، ودرت اكبر غلطه مني قلتها لكوثر. مشيت لعند كوثر وانا نقول لها اوه بزاف هادشي طول. قالت لي شنو طول؟ قلت لها راه درت المسكه وداكشي اللي قلتي لي ولا لصقتها في سلمى ودابا دازت السيمانه وما عمرها عبراتني. ما جاوباتنيش، ناضت من بلاصتها ومشات جيت سلمى قلبت ليها الطبليه مزيان حتى وصلت لتحت ديال الكول وهي تجبد المسكه، وتلقات واحد الغوته وهي كتضحك وانا ري كريم كيبغي سلمى. تزنقت وما عرفت ما ندير. فضحاتني بنت الكلبه، فضحاتني بزاف. في ديك اللحظه كلشي ولا كيرجمني بالكواغط المكمشين،
وشي كيزف عليا بالسيلوات، وشي كيكركر بالضحك. تحرجت، هزيت شكارتي وخرجت. قلت للاستاذه اللي كانت واقفه في الساحه راني مريض بزاف. شافت في وجهي لقاتو حمر اكثر من اللازم وخلاتني نخرج. منقت يومين، بطلت يومين وانا كنت بوحط على الوالده على انني فيا السخانه ومريض وعيان، ولكن داز الوقت ورجعت للقسم. تخيلوا معايا مني رجعت للقسم شنو وقع. سماو عليا مسيكه، والله تمسيكه، كلشي تيقول لي مسيكه. ما بقيتش حامل نهضر مع كوثر حتى بدات كطلب السماحه وحسات بداك الشيء اللي دارت. مع المده دازت تقريبا شهر على الحادثه ديال مسيكه، وفي واحد الحصه لقيتها جابده ورقه مكمشه وجالسه تسرح فيها، كان وسطها شي زغيبات. مني سولتها ديال اش هاد الزغب، قالت لي ديال الحمار. قلت لها منين جبتيهم؟ قالت لي من الحمار ديال مول جافيل. ضرني راسي من هاد اللعيبه اللي قالت، وانا نقول لها شنو غديري بهم؟ قالت لي غنخويو شويه واحد السبوره وشويه في الكرسي فين كتجلس الاستاذه، وداك الشيء اللي بقى غنلصقو تحت البيرو. قلت لها علاش هادشي؟ قالت لي باش ما تجيش الاستاذه غدا. فكرت في الاول وخدمت عقلي وقلت والله تنفضحها كما فضحاتني، لكن تراجعت حيت الفضول ديال واش هادشي غيصدق ولا لا كان هو اللي مخليني ساكت. ناضت كوثر دارت كما قالت لي، والغد لي في العشيه دخلنا للقسم وتسنينا شي نص ساعه وما جاتش الاستاذه، وكنا كنتسناو غير امتى يبان المدير ويقول لنا خرجوا. حتى سمعت واحد الدري من مورانا قال وهو كيطل من الشرجم بلا ما تفرحوا هي جات. شفت في كوثر لقيتها كتضرب في يديها وكتقول تفو كون هزت شي زغيبات. هادي بعض الامثله ديال بزاف ديال الحاجات اللي كانت كدير، بعضهم كيصدق بالصدفه، وكاع الا ما صدقاتش كتقول باللي غلطات ونسات شي حاجه في الوصفه السحريه ديالها. سالت الدوره الاولى وتعرفت على نوع اخر ديال السحر عنده تاثير اكبر على داكشي اللي كدير كوثر. ابخي هادشي كامل بعد النهايه ديال الدوره الاولى اقترح عليا الوالد نمشي معاه للعروبيه باش يشوف واحد البقعه ارضيه ديالو اللي ورثها من عند جدي ياك ما مستغلينها بلا اخباره، حيت بعض السكان الدوار كيزرعوا فيها بدون اذن منه. او لا عمي اللي ساكن معنا في نفس الدار حتى هو نفس المشكل واقع ليه. بدا كيبني الاب ديالي في الارض على خلاف مع عمي بسبب التقسيمه اي التركه اللي ما عجباتش عمي، وبغى يخرجنا من الدار ويستولي على الاملاك بعد ما جاب وصيه مشكوك فيها، مع العلم انه الوالد كبر من عمي. ووصلت القضيه للمحاكم ما عليناش. مشيت مع الوالد اللي عطيته موافقه نيت وبغيت نبدل انا الجو شويه، وبعد ساعتين ديال الطريق وصلنا. خرجنا من السياره ودرنا دوره تفقديه وراني الحدود ديال الارض ديالو، وانه ناوي ان شاء الله الا ربح القضيه مع عمي يدير فيها مزرعه مغطاه ويزرع فيها جميع انواع الخضار والفواكه ويبيعهم بالجمله. الارض صراحه كانت كبيره وتصلح لهذا النوع من المشاريع. مشينا للدوار عند دار جده اللي استقبلاتنا بحفاوه، ومن فرحتها ذبحات لينا فروج للغدا. تغدينا وقال لي الوالد يلا غنصليو العصر وغنمشيو، لكن جده وعمتي وراجلها منعونا نمشيو، بغاونا نباتوا عندهم. وبعد جدال طويل ومطول قررنا نباتوا، خصوصا من يسمع الوالد بلي كاين عرس هاد الليله. ديك العشيه كانت جده مشغوله وما بغيتش نبرزطها، كنت بغيت تعاود لي على القصص ديال الجن اللي وقعت في الدوار واللي عشت منهم شي تجربه. خليتها وقرب الموعد ديال العراسيه جاب لي راجل عمتي واحد الجلابه على قياسي كانت ديال ولده، ولبس الوالد جبادور وهو كيقول بتكبر نخاف نتغلط لهم مع العريس. كان العرس في الدار اللي مقابله مع دار جده، ومع 6 ديال العشيه بداو التحضيرات وكنت حاضر معاهم. بناو قيطون وحطوا الكراسه ودوروهم على الطبالي وجا الجوق ومعاهم الشيخات. الشيخات دوك الشيخات اللي نيت قادوا البيفان، وراهم كان واحد البيت فيه العيالات كيقادوا فيه كيلبسوا فيه ويبدلوا فيه حوايجهم. بانت لي جده معاهم فدخلت معاها. البيت كانت مزوقه، في الباب معلقه فيها ايد خماسيه ووسطها عين، والداخل كاينه ناموسيه شخصين ومفرشه بثوب بيض وفي واحد الريحه زوينه. سولت جده ديالاش هاد البيت، ما جاوباتنيش وقالت لي سير خرج عند باك راه شويه غتدخل العروسه. فعلا خرجت وجلست حدا الوالد اللي كان كيتسالم مع اهل الدوار، وحدانا راجل عمتي. بداو الاغاني الشعبيه والشطيح والرديح والشيخات. حسيت بالوالد حشم حيت دوك الشيخات مهورات كيقاربوا حتى لحدانا، حتى كنتقابلوا لهم مع المؤخره ديالهم وصدورهم عرفتي الصدر ضخم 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 باش الا شي حد بغى يعطيهم الغرامه بلا ما ينوض غير شير ب 20 درهم تجي حتى لعندو. ناض الوالد ودار السباب الناس باش يمشي للدار ووصى عليا الحسين راجل عمتي عقلوا عليه.
حطوا العشاء وجا العريس تعشى معنا. طبعا مني سالينا دخل واحد راجل كبير وهمس في اذن العريس. داك الراجل هو بات البنت كما قال لي الحسين. ناض العريس وعطى الاشاره باش يبدا الجوق تاني، وخرج هو من القيطون. ما داش بزاف ديال الوقت تبان لي العريس في السقف ديال البيت، السقف ديال داك البيت. سولت الحسين اش كيدير هذاك تما؟ في الاول دار راسو ما سمعنيش، لكن لحيت عليه وجاوبني. قال لي خايف لا يتخطى شي تقاف. قلت لي شنو هو التقاف؟ قال لي التقاف هو السحور، الا تخطاه راجل ما يقدرش يدخل على مراته. قال لي بهاد العباره ما يقدرش ينوض، وكيكون في العتابي ديال الباب وشي بلايص كيمشي لهم العريس بزاف. وشرح لي بالتفصيل قضيه السروال ودوك القطرات ديال الدم. قلت لي يعني بخطوه واحده يفقد القدره على. قال لي ما تيقتيش. داك العام وقعت الولد هنيه وباك عارف قصته. مني تخطى التقاف وبقاو كيتسناو فيه اكثر من ساعه، في الاخر ما خرجش السروال وصدق مطلق البنت. شويه خرج العريس وهو كيفرنس، سكت الجوق وبداو العيالات كيزغرتو. يعني البنت باقا في ميكتها. شد لي الحسين في يدي وقال لي يلا نمشيو فحالنا راه العرس سالا. وداك الشيء اللي كان مشينا في حالاتنا. ونغد ليه في الصباح فقت معطل، غسلت وجهي ودخلت للكوزينه. لقيت جده كتخوي في واحد الميكا فيها الطروفه ديال التواب كحلين ومربوطين من الطرف، شكلهم مربع بحال الشكل ديال القالب ديال السكر. واول حاجه طاحت في بالي باللي هذا هو التقاف، حيت شكلهم كيخلع. في البلاصه سولت جده هذا هو التقاف؟ شافت فيه واحد الشوفه في شكل وحاولت تخبيهم بيديها وقالت لي لا ولدي هادو غير شي عشوب، ورجعتهم للميكا. عرفتها كتكذب، حيت اللحظه مني دخلت للكوزينه كانت كتخوي فيهم وهي مازال ما شافتنيش، غير شافتني توترات ورجعت داكشي للميكا. حطات الميكا فوق الماريو وعطاتني نفطر ثم خرجات. نط من بلاصتي وانا هز معايا الكرسي، طلعت فوقه وجبت الميكا. خديت منها واحد حيت كانوا شي 5. مني هزيتهاش ماء الزيت، كنت كنحس بحال الشعر قاصح خارج منه. حطيته في جيبي وربطت الميكا، رديتها لبلاصتها ودرت راسي كنفطر بحال ما وقع حتى حاجه. بديت كنفكر واش فعلا جده هي اللي كتسحر الناس. الاجابه ما تعطلاتش. دخل الحسين وهمس ليا في ودني قال لي راه جداك جابت ميكا عامره بالثقاف. قلت لي يعني جده هي اللي كتسحر ليهم؟ قال لي الحسين لا، راه قبل ما يبدا العرس بيوم ولا نص نهار كيتجمعوا العيالات يا اما من اهل العروسه ولا الجيران المقربين وكيقلبوا عليهم، واللي يلقى شي حاجه كيجمعها باش تبطل منها السحر وفي الاخر كيحرقوهم. قلت لي وشكون اللي كيسحر العروسه؟ قال لي الحسين بين الحسادات وصحاباتها اللي بلا زواج. سكت وبقى كيشوف فيا شحال بحال بغى يقول شي حاجه ومتردد. جمع النفس وقال لي عمتك خرجات الكسيبه وجدك ما عرفت فين مشات وبقيتي ليا غير انت. قلت له شنو؟ قال لي قول لباك يسلفني واحد 200 درهم نفك بها شي كريدي. انا نقول عليها السيد عاطيني وقت وتيجاوبني على كل شيء. منين جا الوالد قلتها ليه ودار فيه، حيت صيفطني ليه وما جاش لعندو ديريكت. عطاها ليه وخرجنا مشينا عند عمتي فين كتسرح. طبعا لقينا معاه جده وسلمنا عليهم وتوادعنا معاهم وشدينا الطريق لكازا. وانا كل شوق نحل هاد العجب نشوف شنو فيه. وصلنا لكازا، حطني الوالد عند الباب ديال الدار ومشى هو لخدمته، كان خدام داك النهار. طلعت وانا نتلاقى بختي سلمت عليها وقالت لي باللي مني مشيتي والبارح وكوثر غير كتسول فيك. قلت لها ولاش بغاتني؟ قالت لي ما عرفت راه جات عندك حتى للدار. قلت لها وشافتها الوالده؟ قالت لي راه هي اللي حلت لها الباب. ويني هاد القرده ما كتحشمش. كملت طلوعي وانا خايف لا تبدا الوالده تغوت عليا، حيت عارف كوثر برقاقه وخفت لا تعاود لها القضيه ديال مسيكه عقلت على مسيكه وتقول لي على الفروض اللي ما كنتش كنجيب فيهم مزيان وتنجيب فيهم نقطه لا علاقه. وبلا ما ندوي لكم على الحشمه ديال راه بنت دازت عندي للدار وانا باقي بزقول باقي انا بجغوط. دخلت للدار قلت السلام عليكم وانا نتخبى في البيت. شويه دخلت الوالده وقالت لي راه جات سولات فيك بنت ملكه. ومني سولتها اش بغيتي قالت لي راه هو عارف. قلت لها امي راه غير واحد الدفتر خلاته عندي. الشوفه اللي شافت فيا بحال كذباتني، ناضت من بلاصتها وقالت لي راه الكذاب كينعلوه الملائكه. وهي تخرج. في ديك اللحظه طلع لي الدم وقررت نخرج عندها. لقيتها مجموعه مع البنات ديال الدرب. بنت ليها وجات لعندي وانا نسمعها جميع انواع السبان وقلت لها اخر مره تحطي رجلك في ديك الدار. بقات كتشوف فيا وانا كنغلي وجاوباتني ببرود وقالت لي يا على معقدين، راه ولا عادي البنت تدوز عند الولد والعكس راه عادي هادشي. وانا نقول لها عادي عندكم ماشي عندنا، اش بغيتيني؟
قالت لي جات عندي سلمى وسولتني فين ساكن انت، وقالت لي ما نقولهاش ليك، يعني داك الشيء اللي قلت لك راه صدق. وانا نقول لها وانا مالي، الله ينعل بوك وبوها تي وياها، الله يغرق لبوك ونشقف. هادشي على سمعت المعاني من عند الوالده والهضره، وانا نزيد في حالاتي وخليتها. أسرة كوثر هو وسط منتشر فيه الميوعة بشكل كبير. اختها الكبيرة يا إما ندوز من حدا اللي السي فين كتقرا كتبان ليا مع صاحبها، وخوهم الكبار منهم مشومي لا خدمة لا ردمة، وبعض المرات كيجيب البنات يطلعهم لدارهم بالعلالي قدام والدي، والشراب والطاسة والحشيش ما إلى ذلك. وبحكم أنه الدار دارهم والسيد عنده سمعة خايبة، المخير ما يقدرش يهضر معاه حيت واخد ديك الصفة ديال المشرمل، وانه هو الواعر في الدرب وفيه العياقه. اما الام فمقابل الشوافات والعين والحسد ونسات تربيه ولادها، والاب هو الحلقه الاضعف في هذه الاسره، ديما ساهي بحال موكله ليه شي حاجه وهو اللي كيصرف عليهم من الفوق. رجعت للدار وسديت عليا البيت، جبت ديك الشرويطه وحيدت دوك العقد اللي فيها، ثم بديت ندورها حيت كانت ملويه. الريحه اللي كنت كنشم فيها بحال ريحه البول من جهه خانزه بزاف. درت 2 ميكات في يدي من باب الاحتياط، غير حليته وهو يطير عليا شعر كحل حيت كان بزاف والعقده كانت مزيره عليها. قلبت في هذا الشعر الكثيف لقيت بلاستيكه مربوطه، قطعتها ووسطها كاينه تصويره ديال بنت، ديك العروسه اللي كنت شفت، والتصويره كانت في الابيض والكحل دايرين لها فوتوكوبي وفيها شي بقع حمرين وشي حاجه بيضه كتلصق، ورا التصويره كاينه كتبه مفهوماش. يلا قدرت نميز بعض الكلمات، زوج زوجه بحق بحق، وديما حرف القاف كيتعاود في كل كلمه. ما فهمت والو، فقررت انني نوريها لكوثر باش توريها لما. مشيت لعند كوثر وبديت نرطب فيها ونطلب منها السماحه، بدات كتنفق عليا وتقول لي انت تا كتجي عندي غير على ود حاجتك، يلا قول اش بغيتي. وقبل ما نقول لها حلفتها اكثر من 10 المرات باش ما تقولش لامها بلي انا اللي عطيتها هذا الشيء. ثم جبت التصويره وديك الشرويطه، قالت لي كوثر شنو هذا؟ قلت لها هذا هو الثقاف. تخلعات ورجعت 2 خطوات للور وقالت لي بعد عليا هذا الشيء. وبعد الطلب والمزاوقه هزات داك الشيء في طرف ديال الكارطون ولحيت عليها باش تقول لامها بانها لقاتو في العتبه ديال الباب. ومن بعد وافقات ومشات في حالها. تسنيتها قدام الباب ديال دارهم شي ربع ساعه، شويه خرجت امها ببيجامتها كتجري ودارت مع الدوره جيت الجامع، وبانت لي كوثر خارجه هي تابعها. منين شافتني جات جراتني للجرده، عاد بدات كتشرح لي، قالت لي بلي ديك البقع الحمرين هو دم الحيض ديال العروسه، وديك الحاجه البيضاء هو المني ديال الراجل، والكتبه هو فقط نداء لاحد الجن او الشياطين باش يمنع اي علاقه دارتها هاد المراه مع اي واحد من غير داك الراجل اللي لاح الماني ديالو في هاد الثقاف. تصدمت فيها مني شرحات لي بهاد الدقه، ومن باب الفضول قلت لها واش امك شرحات لك بحال هكا؟ قالت لي يا كوثر راني قلت لك ديجا هاد الشيء ولا عادي. قلت لها وشنو دارت به؟ قالت لي حرقاتو. قلت لها علاش خرجات كتجري؟ قالت لي مشات دير التحصين، حيت قلت لها لقيته في العتبه ديال باب دارنا. كان هاد الثقاف هو اخر حاجه لقيتها، رغم اني حاولت البحث مرارا وتكرارا، لكن المصادر ديال المعلومات كانت قليله واكتفيت فقط بسمع القصص من الوالده، قصه ديال بغله القبور وعائشه قنديشه ما الى ذلك، حتى بديت ننسى الموضوع. وبعد 4 سنين طلعت للتاسعه وجات معايا كوثر تاني في نفس القسم، وفي نفس السنه بنت الموجه ديال الانترنت وبدا البحث تاني لكن في منحى اخر. في ديك الوقيته كان اصعب حاجه هي يكون عندك بيسي، حتى السيبير كان غالي 5 دراهم نص ساعه، رغم انه الوالد كيعطيها ليا لكن كتجيني صعيبه نخسرها كامله في السيبير عوض ما نعمر بها كرشي. قلت نتشارك انا وخالد ولا خو حسن وكل واحد فينا يحط 50 ريال، لكن بجوجهم رفضوا بحجه انه البلاي احسن من السيبير، فالتجأت لكوثر اللي وافقات لكن بشرط تاخذ ربع ساعه الاولى واللي بقى ديالي. درنا هاد البلان لمده 3 ايام ودخلت المنتديات بزاف وما لقيت حتى معلومه عن كيفيه استدعائهم سوى انهم كيعطيو دوك الحلول التقليديه باش نتجنبهم. اغلق الابواب والنوافذ في الليل، ما تقربش الابار في الليل، وما تخليش الصنداله مقلوبه، وهكذا وهاد البساله الحامضه. فقدت اي امل نلقى شي معلومه تقدر تساعدني، حيت في ديك الوقت المواقع اللي كيدويو على الماورائيات كانت منعدمه او شبه منعدمه، وكاع لا لقيتي كتلقى غير التحذيرات. فخويت راسي من هذا الموضوع نهائيا، حتى يبان لي شي بديل. طبعا في هذه الفتره وصلنا لسن المراهقه،
ما اثرتش فيا كما اثرت في كوثر اللي بدات مزيان وتصاحبت مع واحد سميتو اشرف، وفي كل حصه مني كتجلس حدايا كتبخ ليا راسي وتبقى تمدحو ليا على انه ظريف زوين حنين وانه كتبغيه. انا ما فهمتش، بحال بغاتني نغير منه، وبدات تبان البوادر انها اطلع بحال ختها. عقلتو على ختها، غتطلع مقوده على ختها. وبصراحه حتى ملي كنسمع هاد الهضره كنحس بالحقره، بحال انا ما فياش ما يتشاف. فوليت كنتجنبها غير باش ما نسمعش حس داك العنيبه تاني. بقيت متبع دراستي، وفي اوقات الفراغ ديالي كنطلع انا وخالد وخوه للبيت ديال السطح نلعبوا ضامه ونبقاو غير مجمعين. دوينا على الاستاذه والمدرسه وشويه البنات اللي كيقراو معنا طبعا، وقلبناها الموضوع الجن. وهاد النقاشات هما اللي كيعجبوني. عاود لي خالد قصه ديال بنت اللي كدوش بالليل، وقال لي انه واحد الاسره عندهم بنت كدوش ديما مع نصاصه الليل وهي كتغني. وفي واحد الليله ناضت الام توضى باش تصلي الفجر، شعلات الضو ديال الطواليط وهي تبان لها مرا لابسه البيض وشعرها طويل وكحل وعندها القرون، وكانت مشغوله كتغسل في القرقاره ديال الطواليط. سولتها الام شكون انتي؟ جاوباتها المراه وهي عاطيها بالظهر وقالت لها قولي لبنتك ما تبقاش تغسل بالماء سخون. ثم طفى الضو وغبرات ديك المراه. استغربت من القصه وقلت ربي واسعه، علاش بالضبط غادي يسكنوا في الطواليط؟ قال لي خالد حيت هذاك المكان الوحيد اللي ما كتذكرش فيه اسم الله. سكتني بهذا الجواب، لكن تحديته وقلت ليه راني فايت درتها وما وقع والو. قال لي خالد كان عليك ديرها مع 12 الفوق. قلت ليه نديرها قدامك كاع الا بغيتي. قال لي واخا نتخاطروا الا درتيها نعطيك 5 دراهم. قلت له مشات. في ديك الليله مع 12 قررنا نباتوا انا وخالد في السطح. سخنت الماء وخويته في القرقاره ديال السطح وبديت نغوت، وبانوا لك انتو رجال وبانوا ومالكم لك انتو قباحين طلعوا والله ما كنخاف منكم. كان خالد كيطل من الشرجم ديال البيت. دخلت للبيت شفت خالد كله كيترعد وكيقرا في القران. حبست الضحكه طفيت الضوء وقلت ليه تصبح على خير، غدا عندك 5 دراهم ديالي. غطى راسو بالمانطا ودار راسو ناعس، فبغيت نزيد نخلعو. زيت صنداله وانا نضرب بها الباب وغوت بحر جهدي. ما جيت فين تلفت حتى بان لي خالد هاز مانطو هربان، كان كيبان بحال سندباد وانا كنتركل عليه بالضحك. لغت ليه ما بغاش يعطيني 5 دراهم بحجه انهم بانوا، وبدا كيعاود لصحابو انه الجن دق علينا وكيصيفطهم ليا باش ناكد لهم الخبر. ولد الحرام ما حسيتش بالوقت كي داز. تسالات الدراسه ونجحات كوثر بزز، اما انا وخالد سلكنا ريوسنا بواحد 12. جات العطله ديال الصيف ولات جميع اوقاتي فارغه، وباش نكرس داك الملل وليت كنتلاقى بكوثر بزاف. حاولت نسليها لسانها على اش كدير ما، لكن عند كل لقاء كيصوني ليها التليفون وكتقول لي اسمح لي هذا صاحبي اشرف، وكتبقى عشيه كامله كتهضر معاه. طلعنا للثانويه وهنا فين غتفرقع كوثر. كبر معها صدرها مؤخرتها، ومع امها طالقه عليها اللعب كتلبس اللي بغات. داك الشيء كيزيد يبين التضاريس ديال الجسم ديالها، خلاها هاد الشيء تكسب بزاف ديال الصحاب وتكبر عليا. حتى السلام ما بقاتش بيناتنا، ولا تبان لي ديما معمول السكوتر اشرف قدام الليسي. وفي هاد السنه زاد التطور اللي بان في جوجل وفي الفيسبوك وفي اليوتيوب، وبديت كنلقى داكشي اللي بغيت. منين وصلت للثانويه شريت واحد التليفون رخيص فيه الانترنت، وفاجئني خالد مني باهم شرى لهم بيسي، وبقيت كنتبعصص معاهم وتخشى من هنا ومن هنا حتى تعلمت ليه. صايبت كونت فيسبوك وشفت بزاف ديال الفيديوهات ديال الرقيه الشرعيه وكيفاش بنادم كي يهتز مني كيسمع القران الكريم. وفي نفس الوقت دويت مع بزاف ديال الشيوخ والمنجمين، وتا حد ما بغى يعطيني راس الخيط بدون مقابل مادي. حتى لقيت راسي تقبلت في واحد الجروب في الفيسبوك. الجروب كيدوي على هاد المواضيع ديال الجن. كان اللي كينشر في هاد الجروب خليجي وهو الادمين ديال الجروب، واي من الاعضاء بغى يطرح شي سؤال كيتوجه ليه ديريكت. وكانت جل المنشورات كدوي على الجن وكيعطي دليل بالقران وبين عليه رجل متقي الله. صيفط ليه انفيتاسيون ما قبلنيش، وعاود صيفط ليه ميساج قلت ليه ممكن سؤال، خلى ليا فيو ما جاوبنيش. فطاحت عليا فكره انني نصايب كونت ديال بنت ونجرب. صايبته بلا ما تضحكوا عليا، صايبت الكونت في اقل من 5 ديال الدقائق. غير صيفط ليه في البلاصه قبلني وقال لي هاي. بدينا كنهضروا حتى قال لي انتي من وين؟ قلت ليه من المغرب.
السيد بحال تقعد وبقى كيقول لي حبيبتي ونور عيني. فعرفت باللي هاد خونا واحد من المكابيت اللي عاشق اللحم المغربي رخيص للذكر فقط. انا لا اعمم، لكن الاكثريه لعبوها خايبه باش نكونوا كلير. بون بقيت كنهضر معاه ايام وايام باش يتيق فيا، حتى جا داك النهار اللي قلت ليه ممكن نطرح عليك سؤال. قال لي من عيوني الاثنين. فسولته عن كيفيه استدعاء الجن. قال لي اجاوبك لكن بعد ما ترسلي لي صورتك. قلبت عندي في الفيس على شي تصويره ديال بنت تكون عندها الفورمه وفي نفس الوقت يكون عندها بزاف ديال التصاور، باش فين ما يطلبني نصيفط ليه نلقى ليه شي وحده. ابخي لقيت، فصيفط ليه التصويره وبدا عليا حلاوه ديك الهضره الباسله، وعطاني واحد الطريقه وقال لي الا درتيها تحملي مسؤوليتك. غتاخذ بيضه وتبيتها في المقبره لمده 48 ساعه، وخاص تكون ليلتين قمريتين. دير حفره صغيره عند راس الميت وحطها تما، وابخي ما دوز المده نجيبها نتقبها من التحت ونخوي البيض ديال البيض على شكل صليب، وندور عليه الملحه ونشعل وسطها شمعه ونخوي فيها شويه ديال البخور كما كان نوعو ونطفي الضوء. ثم نجيب ازار بيض فيه 2 متر بالضبط، نفرشو على الارض ونكمل بشي كلمات كتبهم ليا. وقال لي بلي هاد الكلمات هي لغه الجن، اي اللغه السرياليه. واكد لي انه اذا بانت لك شي حاجه ما تحاولش تنطق حتى شي كلمه، والاهم ما تقربش لداكشي اللي بان لك. والحسن الحظ قال لي غدا غيكتمل القمر الغد ليه. ديت بيض على مقبره الشهداء كانت قريبه لينا. دخلت ليها على اساس انني بغيت نزور، ومشيت لابعد قبر باش ما يشوفنيش العساس. حفرت حفره صغيره وحطيتها تما، وخرجت تسنيت ديك يومين كانها عام. وجدت ليزار والبخور اللي جبته من عند العطار، وعقلت على دوك 2 كلمات، ثم جبت البيضه وطلعت للبيت اللي في السطح. كانت ديك الساعه حوالي 10 ديال الليل. عمرني تخلعت حتى لهاد الوقيته، وكان واحد الراس كيقول لي اش غادي تستافد من هاد الشيء كاع كامل اللي غديرو، وعلاش بالضبط داك الصليب. لكن الفكره ديال اني نشوف هاد المخلوقات هي اللي خلاتني نواصل. تقبت البيضه وخويت بيضها فوق الطبله على شكل صليب، لكن تفاجأت مني لقيت البيض ديال البيض ولا كحل بحال القطران. دورت عليها الملحه ثم طفيت الضوء وشعلت الشمعه وخويت عليها البخور وفرشت ليزار في الارض، وبديت كنتمتم بدوك الكلمات الغريبه حتى وصلت لاخر جمله: زطرج ابهاريم ايوا بتملا سلال طبيلو ميدك بتملاجا بدن هاكا العجله الساعه محظورون العجله الساعه. هذا مقتطف وما عنده حتى شي تاثير حيت ناقص بلا ما تحاولوا تجربوه. بعد لحظات سمعت شي حاجه طرطقات وطفات الشمعه رغم انني سات الشراجم وحتى الباب. شويه بان لي ليزار كيتحرك بحال شي حاجه تحت ليزار كتطلع بشويه حتى كتكون جسم واقف فيه شي 1.5 متر. انا تجمدت في بلاصتي ودرت يدي على فمي باش ما نغوتش، ومع ليزار شفاف كتبان لي شي حاجه كحله وراه. بدا داك المخلوق كيدور في بلاصتو، وفي لحظه وقف راسو لجهتي بحال كيشوف فيا، ثم بقى كيهبط الى ان رجع لمكانه. ترعبت في هادي، واول مره نشوف شي حاجه بحال هكا. بقيت كنقرب ليزار بشويه الى ان جريتو ما لقيت والو تحته، فضربتها بجريه للدار. ما وقفتش حتى هبطت للدار لتحت. دازت يومين على هاد الحادثه. الصراحه عجبني داك الاحساس ديال الخوف، ديك الاثاره اللي حسيت بها ملي شفت داك المخلوق. فكنت كنعاودها مره في الشهر حتى كيكتمل القمر، رغم انني درتها في ايام عاديه اللي كان ما كيوقع فيهم والو. ومني استفسرتو على هذا الشيء قال لي بلي ملي كيكتمل القمر كينشط العالم ديال الجن والشياطين وكيكثروا القرابين من السحره. حتى جا داك النهار المصدوم والنهار الخيب اللي سخن عليا راسي فيه وما درتش بنصيحه الخليجي. قلت مني غيطلع هذاك المخلوق تاني غنحيد عليه ليزار ونشوف اش غادي يبان ليا كاع، لكن اجلتها واحد شويه بسبب المصيبه اللي دارتها كوثر. اصدقائي هذا الجزء سالا، باقي جزء اخر اللي غيكون زوين حتى هو. نتمنى القصه تكون عجباتكم. ما تنساوش اللين ديال الغريب راه في الديسكريبسيون، دخلوا عنده. الانستغرام ديالي كذلك كاين تما. اصدقائي ليله سعيده، تصبحوا على خير.